السلام عليكم خاوتي، معكم Algerian 1000. C'est ma première vidéo. كيما راكم تشوفوا وجهي راهو كاع مغطي ونواضر وحالتي حالة تقول باش وين. Malheureusement راني دايرة هكذا parce que en Algérie كاين بزاف عندهم la mentalité تاع ولا الطفلة كش ما دارت حاجة هكذا، donc automatiquement ماشي مربيه، ماشي بنت فاميليا، et cetera et cetera، ما تحشمش بلا ما يعرفوها الطفلة هذيك. Mais bon, peut-être وكاين بزاف منهم هادو و sais pas, peut-être نساو بلي la femme algérienne كان دائما عندها حضور في التاريخ تاعنا، بلي هي ثاني عندها الحق تهضر وتعطي l'opinion تاعها. Mais bon، واش حنديرو؟ مانيش حابة ندخل في هذا ال sujet parce que طويل وما يخلصش. اليوم راني حابة نهضر على l'UNTV واخواتها، او كما يعرفها الجزائريون l'UNTV اليتيمة واخواتها. ما على باليش وين نبدا، نقول لكم الصح، يعني ما على باليش وين نبدا. À chaque fois ندير la chaîne تاعنا نحس باللي ما فهمتش انا وليت في وقت بومدين ولا وقت الشاذلي ولا et encore. انا bon ما كنتش عايشه في هذاك الوقت، انا نقول الصح، بصح كاع قالوا لي بلي هاد في هذاك الوقت كانت خير من دوكا، خير من دوكا. رانا 2011 داخلين 2012، OK، الناس راهي هاربه وحنا مازالنا يديروا لنا les documentaires نهار كامل. نديرها documentaire صباح الليل العشية documentaire، ها الحوت، ها الزبل، ها حاشاكم، ها الشجر، ها المندبه. ما فهمتش، déjà هذوك les documentaires نشوفهم غير عندنا، jamais شفتهم في chaîne واحدة اخرى. تقول حاشاكم طموا الزبل تاع كاع les chaînes وجابوه عندنا، صدقوهم عليهم ولا كش حاجة. يعني الحقيقة والله ما فهمت واش نقول، تقول la chaîne تاع زيمبابوي ولا كش حاجة. En plus يعني شو ما راهمش يشوفوا الناس. يا سيدي روحوا شوفوا la chaîne تاع مروك بلا ما تروحوا LBC، هذوك ما نهضروش عليهم، هاربين كاع. شوفوا la chaîne تاع مروك، يعني نضلوا نعايروهم ونقولوا لهم طلالبه. لا لا، اللي يدير la chaîne تاعنا يقول حنا طلالبه. ها فوتيات معفونين، القاعة مدوده، التشوالق، الريدوات، الخضر، التشيني، الاحمر، الخضر، غنتيقه خلوطه كاع ما تفهم والو. وهذوك زعما les présentatrices الشبان تاعنا، الله يسترنا، لي مشنفه تقول جات تخدم علينا، les tableaux maquillage تدخل من السمعيه. يرحم باباكم، شكون مازالو يماكيا هكذا؟ قولوا لي شكون مازالو يماكيا هكذا؟ و ما فهمتش انا. ورجال، رجال زعما خير، عباد قد ندبحناكي. تقول هذيك النهار déjà وقتاش يا ربي، بالامازيغيه ما باليش، اما واحد لا جاي زعما يهضر هنا كان لابس costume beige، ها بقع بقع تاع السبك، والله العظيم غير شفتها بعيني، بقع بقع تاع السبك يهضر، كاش ما كان يطوعن كاسكروط مرقاز ولا كش حاجة وطيح السبك على روحه قبل ما يهضر. ما فهمتش انا، ما كوش حابين تخدموا انتلفوا، خلوا les jeunes يجوا يخدموا. كاين بزاف اللي قادرين يرجعوها هي ال top la chaîne هذيك. وهذيك نصيره خويدمي ما فهمتش انا ما وقتاش تدي la retraite تاعها، دائما مشنفه، دائما les cernes هنايا. واش بيكم؟ واش بيكم؟ ما تطلقوش يا لطيف. وهذاك journal télévisé زعما، ها فخامة الرئيس جا، فخامة الرئيس بعث، فخامة الرئيس بعث la lettre، جاتو la lettre. تقول بوتفليقة دوكا نهار كامل ما عنده ما يدير غير يكتب في les lettres ويبعث ويستلم. يا اخي déjà ماشي قلتو راهو مريض ولا غير تغنتقو، غير تغنتقو، zéro zéro. و bien sûr ما ننساوش تاع زعما l'Algérie tout va bien، ها الغاز، ها واسمها هذا السكنة، ها الارض عطاهم، ها دار لهم شغل، يتقعدوا بينا عيناني. حنا على بالنا بلي البلاد مفورجه، هما على بالهم، بوتفليقه على بالو بلي البلاد catastrophe. ما فهمتش علاش ينشفوا في ريقهم ويفسدوا تريسيتي. والله العظيم يا خويا غلقوها. Déjà 90% des Algériens ما يشوفوش la chaîne هذيك. انا باش ما نكزاجيريش نقول 100%، نقول 90%. وزيد يوتيليزي واحد les termes شغل بديك اللغة الثقيلة، ديك فضاء ثقافي، فضاء ما باليش وشنو. دوكا واحد زعما قرا في l'université بالك ما يفهمش واش قاعدين يهضروا. والله مالا كيفاش حبيتو؟ مسكين كاش الشيخ jamais راح للمسيد، حب يشوف التلفزيون، مسكين عايش في كاش دشرة، jamais قرا، كيفاش حب يفهم؟ كيفاش حبيتو يفهم؟ فقولوا لي برك. ها en plus انا حنا nous sommes des Algériens، des Algériens. انا je suis une Algérienne و je suis fière بلي انا algérienne وبلادي الجزائر ونحبها ونفتخر بها. اهضروا لي بالدارجة تاعنا. عندنا دارجه شابه، على حتى تروحوا تهضروا كيما السوريين ولا كيما انا ماني مصريه، ماني سوريه، ما والو. هضروا لنا بالدارجة تاعنا، ما تهضروناش باللغه. تعرفوا غير تعاندوا، غير تعاندوا. او حتيني في المعانده ما عندتوش مليح، حتى هذه ما عرفتوش ديروها. استغفر الله. واو، هذيك زعما chaîne تمازيغ، à chaque fois نضرب طله، زعما نقول هكذا كش ما يكون فيها بالك خير من هادوك، وما منها نتعلموا شوية قبايليه، نحبها parce que اللغة تاعهم. دائما à chaque fois نديرها la même émission، دور واحد ستوديو زرق هكا معفون كي وجوههم، وواحد الفاتشات ما فهمتش منين جابوهم، يا لطيف. فيغورات هادو من وين جاو؟ يا لطيف، شنو هذا؟ وش بيكم؟ ما راكوش تشوفوا الناس؟ ما راكو، كرهناكم، كرهناكم، خلاص ولا خلاص. ها داخلين 2012 وانتم اغلقوها، اغلقوها وخلاص، بركا ما تبهدلوا فينا. استغفر الله يا ربي، ما فهمتش واش نزيد نقول، يعني حبيت برك نفرغ واش في قلبي ومازال، يعني زعما لو كان نزيد، حبيت نزيد نهضر ما تخلصش الهضرة برك. الله يبهدلكم كيما راكم تبهدلوا فينا، و vive l'Algérie malgré كاين عباد مسودين كيما نتوما. تحيا الجزائر، bye bye.